يلا يلا عمو خلي حدا يقرب هون. يا رب يا رب يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. شوي شوي. يلا يا شباب طلعوا كذا عليه هون. يلا مد ايدك. يلا ايوه شيل هيك. تبغى تنزل انت. هي شوي شوي شباب فرضوا هي لا تخاف عمو. يلا عمو يا رب يا رب يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يلا شوي. خليه يمسك عمر، خليه يمسك لك عمار شحود. قارص مين في عنده قارص؟ ما بده قارص ابو احمد. ابو احمد اسحب لي الحجره. هي بس راسه اهم من يلا يلا عمو يلا بالك يا ميد. سوق شوي سوق انت. يلا بعد مدير صافي الحجره هي. خليه يشيل هي راسه. خذ الحجره شباب لا انا هربوا شيل يا شباب. خلي عيفوا خل يا شباب شوي بس الهواء عيفوا يا شباب الجاش على تتنفس على تتنفس يا شباب. خليه يتنفس يا شباب. بس ياخذ ضيع شوي يا عمو ضيع. يلا يلا عمو يلا طول. اسحبه سحب صافي بده يطلع براسه. هدي كل شغله الله اكبر. خليك يا عمو خليك لا تخاف عمو خليك. يلا عايش خليك عمو خليك. جاي يا شباب هدي شوي. ايه يا عمو جايك. علي يا مين معلي. غمض لك يا مين. لا تخاف عمو لا تخاف. طول بالك يا مين. عندي شوي مهلك. هاتوا تحت خيوه. ارجع لي شوي ارجع لي اجرب. يلا عمو يا مين. ما راح يمشي. حط ايدك على وجهه حط ايدك على وجهه. سيارة جاز شوي سوي الصلاة على الرسول ابو احمد. عمو بالزاوية هلا بتطلع. طلع له وجهه بس يرفع على وجهه. عمو لا تخاف عمو. نفس هدي حالك. عمو خليك بس. يلا شيل هالحجره بس هي. ايه هي. اصحاب اجروا بهدوء. اصحاب اجروا بهدوء. لا تخاف عمو. ايه يلا يا يمين يلا. لا تحرك. ايه يا عمو هلا حط لي هون ارصاد. ايه حط لها رصاد. ايه معلش يا يمين معلش. لا اقتص عليها هيك. بسيطة يلا اسحبها بقى. يا رب الله اكبر. اسحبوا شوي شيلوه دفاع مدني. لا تشيلوه شوي يلا مشان تصوير انت. مش تصوير يا شيخ ما بيعرفوا يشيلوا. بيعرفوا طول بالك. بيعرفوا يسفوا شمتوا عظمه فيه. هم بشيلوا يا شيخ. عراتي شيله خلاص. عطيه خلاص. مصطفى لك مصطفى خذني ولا اياه.